Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم نشوفوا conception 3D ديال هاد لا بيس ساعة. دونك نبداو. أول حاجة نمشيو للكونسيبسيون ميكانيك بارتي ديزاين، ومن بعد نديرو لو شوا ديال لو بلان اللي مثلا نختارو اكس إيكغيك وناخدو اسكيز فيه. أول حاجة غادي نبدا بها هو أنني غادي نرسم، عفوا نرسم هاد لا بارتي هادي وندير لها اكستروسيون. دونك تبقاو معايا. غادي نجي غادي ناخد الساقل ديالي الأولى وغادي ناخد فيها 40. لاحظوا خديتها من السونتر 40، عفوا ناخد هنا غيون، ناخد هنا 40. دونك شنو غادي نجي ندير اخر، ناخد هاد الثاني هنا الساقل ونقول لها الغيون ديالي يكون 30. غادي نجي غناخد كونتور وغادي ندير مانيير نجيبو من هاد لاكس هذا، لاحظوا معايا، ونجي لهنا هكا هكا فوالا. وهذا غادي نسيليكسيونيه كامل وغادي ندير ليه سيميتري بارابور شنو بارابور لهاد لاكس. غادي ناخد نجي هنا ناخد افاسور كاين هنا وندير هذا هكا وهذا نحيد تو سامبلومون. دابا دوبل كليك على كوطاسيون، هنا عندي 6 وهنا عندي 60. حاولوا تولوا تعقلوا على لي كوطاسيون حيت هادشي كيسهل. هانتوما ها هي نكبر لكم باش تبان لكم داكشي. ها هي 60 ويج وهنا 6 ار 30 اللي خدمت بها و ار 40. دابا غادي ندير لها اكستروزيون، يعني غندير لها اكستروزيون بحال هكا. نجي هنايا كنلاحظ انه هنايا عطاوني من هنا لهنا 40، مي ما عطاونيش من هنا لهنا، وما عطاونيش من هنا لهنا. دونك شنو غادي نجي ندير هنا، غادي نعطيها 10 وهنا غادي نعطيها 10 تيل مانيير يولي بحال حتى هنايا يولي فيه 60. دونك غادي نجي دابا وغندير سورتي ديسكيس وغادي ندير اكستروزيون اللي غادي نقول ليه سيميتري. مي شنو غادي ندير هنا، بما انني قلت 60 في اللونغور ودرت سيميتري غادي نعطيها غير 2 اللي هي 30. اوكي، لاحظوا معايا شنو غادي نجي ندير دابا. ناخذ هاد البلون اللي كاين الوسط وندير فيه اسكيس ورجع. لاحظوا معايا دابا غادي نرسم هاد لابارتي هادي. دونك ساهله. شنو غادي نجي ندير، غادي نجي هنا ندير هذا كونفيرتير. شوفوا معايا هنا مزيان، غناخد كونتور، غادي نجي من هنا من هاد البوان هادي ناخد كوانسيدونس مع هنا. هانتوما لاحظوا تبقى تابع لها، ناخدو هوريزونطال على هاد الشكل. مثلا في حالة إلا مشى ليا اللين عوج بهاد الطريقة هادي ونديرو مع كوانسيدونس مع هادي، نجي كليك على هاد اللين وهنايا نقول ليه هوريزونطال تاعها. شنو غادي نجي ندير دابا، نعطي كوطاسيون من هنا لهنا، نرجع للديسان نشوف شحال اللي هي 25 25 تقريبا جات واحد الدقيقة. و كما كنلاحظوا من هنا خاصني من هنا لهنا، كما كتلاحظوا من هنا لهنا. هنا عندي 100، مي إلي ديفيزيناها باغ دو هي 50. دونك هنا حتى لهنا عندي 50. بقى ليا هادي حتى لهنا شحال هي. هنا عندي هذا فيه ار 18 كيعني ليا انه حتى لهنا راه كاينه 18 تو سامبلومون. دونك هنا كاينه 18. كنحاول نوريكم كيفاش تحسبوا. هادي بليس هادي تعطيني هي 68 وهي اللي غادي نجي نديرها من هنا. لاحظوا معايا لهنا تو سامبلومون افاسور ونمحي هادي داكشي اللي زايد ونخرج.
غندير ليه اكستروزيون، ولكن شحال غندير ليه هاد الاكستروزيون؟ نرجعو للديسان ديما، تلاحظوا انه هنا كما قلنا الغيون هو ار 18، يعني راه حتى هنا كاينه 18. دونك هنا 18 وهنا 18 في هاد البلاصه هادي. لاحظوا معايا مزيان، دونك 18 بليس 18 هي شحال؟ هي 36. دونك غادي ناخد لونغور وغادي ناخد اكستونسيون سيميتريك. ليكستونسيون سيميتريك غنقول ليه هنا زيد ليا 18 وهنا زيد ليا 18. حاولوا تتبعوا معايا مزيان. اوكي، دونك غادي نجي دابا شنو غادي نجي ندير؟ ناخد هنا اسكيس. حاولوا تتبعوا معايا مزيان. غناخد هنا واحد الساكل تيل مانيير نجيبها مع هاد لاكس هذا، او غادي ناخد هنا واحد الساكل اخرى اللي هانتوما لاحظوا معايا كيفاش غادي ندير ساكل بحال هكا، وغادي نجي للسونطر ديالها مع هاد السونطر هذا، غادي نقول ليه بغيتو كوانسيدونس. لاحظتوا معايا؟ دونك هادو بجوج ولاو. شوفوا هنا تكريا لي واحد الكونترانت اللي انا ما بغيتوش. دونك نرجع بالسهم، نرجع، نعاود نرجع مازال، ونعاود ناخد الساكل ديالي. فاش طراو لي الحالات وحنا يلاه كنتعلموا نمحي، مبقاش نضيع الوقت. غادي ناخد الساكل ديالي، هانتوما شوفوا لاحظوا، وغادي نسيليكسيوني هاد الساكل مع الساكل ونقول لها كونسونطري سيتي. لاحظوا، وغادي نجي ناخد هاد الساكل هادي مع هاد السيرفاس مع هاد اللين، نقول ليه طونجونس. لاحظوا مشى ليا من جهه اخرى، مانييرمون نجيبو لهنا نجرو بايد. دونك هذا مع هذا حتى هو نقول ليه طونجونس، وهذا مع هذا خداه ديريكت. دونك شنو غادي نجيو نديرو؟ لاحظوا معايا هنا مزيان، غادي ناخد واحد الكونتور. انا هاد البلاصه هادي اللي هنا باغي نحيدها، ما عنديش بها شي اهميه. دونك شنو غادي نجي ندير؟ نحاول نجيب من هاد البوان هادي نجيبها هنا، ناخد على هاد الطريقه هادي، على هاد الطريقه هادي مثلا، ونجيبها مع هاد البوان هادي عاوتاني. لاحظوا كيفاش كنجرب، لاحظوا معايا، نجيبها بحال هكا ونجيبها بحال هكا، حيت هاد البلاصه باغي نحيدها ما عنديش فيها مشكل، ناخد افاسور واخا ما توليش ليا بالخضر. هانتوما عقلوا على هادي. دونك نجي نعطي لهادي شحال فيها، هادي فيها 16 الا رجعنا الشكل، ولكن ماشي غاية، عفوا ديامتر فيها 16، ديامتر فيها 16. ها هي، باش تقولوش ليا ما جبناهاش، ها هي. دوك رجع السيكاشا، وغادي دابا نخرج. لاحظوا معايا اش غادي ندير، غادي ناخد بوش باش نحيد لا ماتيغ. بوش هي اللي كتحيد ليا لا ماتيغ، وغادي ندير جيسكا ديرني، وكتعطيني الشكل ديالي اللي بغيت. كما كتلاحظوا هادي كاينه هنا وانا باغيها حتى هنا، ما غاديش نجي نعاود نرسمها من الاول ونضيع الوقت. تو سامبلومون غادي نجي غير هنا هذا وهذا، وغادي ندير لهم سيميتري. اقول سيميتري بارابور لاش؟ نقول ليه بارابور لهاد البلان، وغادي ندير اوكي. كيعطيني داكشي اللي ديالي. شنو باقي ليا دابا؟ باقي ليا هذا اللي كاين الفوق. دونك كيفاش غادي نديرو ليه؟ نفس الطريقه، غادي نجي ناخد هاد البلان اللي كاين الوسط. لاحظوا معايا، غناخد فيه اسكيس، غادي نجي ندير هادي، عفوا نعاود ناخد هاد البلان هذا، مشى ليا كلشي، وناخد هاد ليسكيس ندير ليه كونفيرتير. لاحظوا معايا مزيان، غناخد هاد الكونتور ونقول ليه دير لي على هاد الشكل هذا، على هاد الشكل هذا، على هاد الشكل، فوالا. ونجي غنقول ليه هذا
وهذا سيليكسيونيهم ليا وسيليكسيوني ليا هذا هو الثالث. نعاود هذا وهذا وسيليكسيوني ليا هذا هو الثالث، وجي دير سيميتري ساهله. غادي نجي دابا شنو غادي ندير؟ كنشوفوا من هنا حتى لهنا كاينه ادي 45، نجي نعطيها 40. لاحظوا معايا مزيان 45. نتاكد من هذا العدد هذا 45 هو. دونك دابا شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نعطي من هنا لهنا نجي نقلب عليها. ها هي عاطينها ليا دابا هي 50. ها هي هذه 50. ما غاديش نفكر بزاف 50. ندير هذا ناخد افاسور وندير هذا افاسي وحتى هنا افاسي. دونك دابا شنو غادي نجي ندير؟ غنخرج وغادي ندير اكستروزيون. الاكستروزيون غادي نرجع للشكل ونشوف هذه حتى هي فيها 40. دونك غندير سيميتري، عوض نعطي 40 غنعطي غير 20 حيت درت سيميتري ابيرسي. اوكي شنو غادي نجي ندير دابا؟ غناخد هاد السيرفاس هادي ونديسيني فيها تو سامبلومون. غادي ناخد هنا واحد مثلا، غادي ناخد هذا اللي فيه ريكتونغل فيه سونتر، ريكتونغل سونتر وناخد بحال هكا. في الديسان عطيني بان ناخد كوطاسيون جمافاج باش كليك دوبل كليك، كليكي دوبل كليك وناخد هنا 5 هنا 5 اي فوالا كياخد ليا هادشي. غادي نجي لاحظوا معايا او ميم طون نشوف واحد الفونكسيون اللي مهمه، وانا ندير هاد السيركل هادي واخا هما ماشي في نفس المستوى باش نستعمل واحد الفونكسيون قدامكم تفهموها مزيان. وناخد الكوطاسيون ديالها اللي هي شحال 12 ديامتر 12 فوالا. وغادي نخرج غادي ندير ماشي بوش، غندير ميلتي بوش، ميلتي بوش اللي كتسهل علينا بزاف. وغادي ناخد هذه الاولى. لاحظوا معايا غنقول لها بوش شحال بغيتي تكون هابطه ليا. هانتوما لاحظوا معايا مزيان هنا كتبقى الملاحظ كنشوفوا ان هنا غير كاشي يعني واصله ليا حتى لهنا. او هنايا راه عندي ار 40 يعني هنا حتى لهنايا راه عندي 40. راه هذا هو الديسان. او 45 موان 40 هي شحال؟ هي 5. دونك من هنا لهنا 5. دونك خاصكم تحاولوا تلاحظوا. دونك غندير بوش الاولى 5. لاحظوا معايا ابيرسي لا ماتيغ مشات من هنا. غادي نجي شنو غادي ندير هنا؟ ناخذ هذا الثاني. الثاني هو هاد الطول اللي كاين الوسط وغادي نقول ليه لاحظوا معايا غنعطيه ما انا عارفو غادي يمشي لتحت، غنعطيه شي رقم مثلا 100 وندير ابيرسي وندير اوكي. لاحظوا شوفوا شنو عطاني الشكل ديالي. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا معايا هادشي مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي في كومونتير باش نعاود نشرح ليه. اي نتمنى لكم التوفيق.